كان نجم برشلونة الأول وصانع ألقابها، حيث رفع الاسم عاليا وصار به إلى طريق المجد في كرة القدم. لم تكن حكاية ليونيل ميسي مع البارسا حكاية لاعب يرتدي قميصا ويملك ما تملكه الأغلبية، بل كان رمزا وعلما في مقاطعة كاتالونيا، غير قابل للنقد وحتى المساس. قصة البرغوث مع الفريق الأول بدأت سنة 2004 مع الهولندي فرانك ريكارد، وحينها وقع ميسي على التميز وبرهن عن الجودة. بدأ اسم ميسي يتشكل على قلة حروفه منذ ذلك الحين، ولم يتوقف الأرجنتيني عن العطاء، بل كان يبرهن سنة بعد الأخرى وموسما تلو الآخر أنه من عالم مختلف ومن كوكب آخر. ومع قدوم غوارديولا تدرج اسم ميسي على الصعود إلى أن وصل إلى قمة التيكي تاكا التي رفعت المستوى إلى السقف ورصعت اسم النادي بأحرف من ذهب على هرم الكرة الأوروبية والعالمية. رحل بيب عن الفريق وخلف وراءه منظومة كروية يقودها ابن مدينة روزاريو بنجاح متقن. ميسي واصل صناعة المجد والألقاب في برشلونة في عهد تيتو فيلانوفا وتاتا مارتينو، ولكن بوتيرة أقل تتراجع شيئا فشيئا بعد مرور الأعوام، إلى أن بدأت المعالم تفقد زواياها. حقبة لويس أنريكي جاءت بعدها لتحمل انتعاشة محسوسة بالنسبة للكاتالان، وبقي ميسي ثابتا فيها يحمل شعار برشلونة الدائم ويزيد من ثقة المناصرين حول ما صار وما سيحصل. تغير المدربون وأضيف لهم فالفيردي وسيتيين، ومعهم توقفت عجلة الألقاب عن الدوران، وجاء القرار الذي أبكى الجميع بمن فيهم ليونيل ميسي. فبعد 35 لقبا قرر ميسي مغادرة القلعة الكتالونية، تاركا وراءه إرثا كرويا لن ينساه عشاق البلاوغرانا، وسيبقى في ذاكرة كل محب لهذا النادي الكبير.